بسم الله الرحمن الرحيم. الموضوع هو رو سبيس، كولوم سبيس and null سبيس. دولي ثلاث مفاهيم هو الموضوع مال المحاضرة هذه. أول شيء عندنا definition for an m by n matrix مصفوفة من الحجم m في n، واللي طريقة الكتابة مالتها هذه A11 A12 وإلى آخره، والأعمدة هذه. فالتعريف أنه دولي الصفوف، هذا الصف اللي راح نسميه R1 وهذا الصف اللي نسميه R2 وإلى هذا الصف اللي نسميه RM، ذولي M من الصفوف، هذول راح نطلق عليهم تسمية نسميها Row Vectors، ذولي Row Vectors. كذلك ذولي الأعمدة، هذا العمود من A11 A21 إلى AM1 العمود الأول يعني، وهذا العمود الثاني، وهذا العمود الأخير اللي هو راح يصير عندنا N من الأعمدة، هذه نسميه column vectors. إذا صار عندي row vectors column vectors اللي تجيني مصفوفة هذه، ويذكر أنه جد أو اكتب row and column vectors let هذه المصفوفة the row vectors of AR، هاي row vectors يعني هذا الصف الأول وهذا الصف الثاني، R من رو و C من كولو، وهذا العمود الأول عمود ثاني عمود ثالث. ببساطة هذا مثال، إذا يجيك مثال يكون الحل مالته جدا بسيط. التعريف المهم في هذا الموضوع أنه السب سبيس اللي مكون من رو سبيس، يعني احنا مر علينا سابقا أنه إذا عندي مجموعة من الفيكتورات، ذولي مجموعة من الفيكتورات سواء رو فيكتورز أو كولوم فيكتورز، هذولي طبعا هم ذولي مثلا هسه هذولي الرو فيكتورز هم ينتمون إلى Rn، والكولوم فيكتورز ينتمون إلى Rm، فمجموعة مو سب سبيس وإنما مجموعة، لكن هاي المجموعة نستطيع أن ننشئ منها سب سبيس. مر علينا سابقا أنه أي مجموعة غير خالية من فضاء جزئي نقدر نسويها سب سبيس. شلون؟ إذا طالب يتذكر، كانت هي بالضبط جميع التركيبات الخطية من هذه المجموعة. جميع التركيبات الخطية من هذه المجموعة مو مهم هنا عندنا، لكن المهم أنه هذا التعريف أنه المجموعة أو السب سبيس اللي مكون من مولد سبانت، اللي هو مولد من الرو فيكتورز نسميه رو سبيس، والسب سبيس اللي هو مولد سبان من الكولوم فيكتورز نسميه كولوم سبيس. زين، تعريف آخر the solution space، هالشيء اسمه solution space of the homogeneous system. طبعا السوليوشن يصير سبيس، السوليوشن اللي جميع الفيكتورات اللي تحقق هاي المعادلة نسميها سوليوشن. هذه المعادلة اللي هي نظام الهوموجينيوس سيستم، هذا نظام الهوموجينيوس سيستم. فجميع المعادلات، جميع قيم يعني اكس اللي هي الفيكتورات اللي تحقق هذه المعادلة نسميها null space. يعني باختصار null space هو كل اكس ينتمي الى Rn، بحيث هذا الاكس يحقق هذه المعادلة اللي هي اي اكس يساوي 0. وطبعا اذا نكون دقيقين بالكتابة فهذه متجهات الشكل. اذا هذا هو تعريف النل سبيس. اذا النل سبيس هو جميع الحلول، جميع الفيكتورات اللي تصير حل طبعا للهوموجينيوس سيستم. طبعا اصل الموضوع منين يجي؟ اصل الموضوع يجي من المعادلات هذه اللي الطالب درسها في مراحل سابقة. المعادلة حتى لو معادلة مثلا بمتغيرين من الدرجة الأولى، مثلا x زائد 2y يساوي على سبيل المثال 7، و x ناقص y يساوي -2. ونعرف أنه هذه
اكو فد مصفوفة مرتبطة بهذا النظام، وهي مصفوفة الكوفكترات، مصفوفة هاي المعاملات. يعني هذا معاملة واحد، هذا معاملة اثنين، هذا معاملة واحد، وهذا معاملة سالب واحد. هاي مصفوفة الكوفكترات اللي هي نستخدمها لأغراض إيجاد حل لهذا النظام. طبعا هذا النظام هسه هذا نظام من الدرجة الأولى بمتغيرين، لكن معادلتين. لو كان من الدرجة الأولى بثلاث متغيرات، 4 متغيرات، 10 متغيرات، المصفوفة هاي راح تكون أكبر. فالمصفوفة راح تفيدنا، لأنه المصفوفة تحتوي على مجموعة من الأدوات، خلينا نسميها، اللي تساعدنا في الحل. مثلا حذف جاوس، فمكان ما نتعامل مع نظام معادلات نتعامل مع مصفوفة وتكون العملية أبسط بكثير. فالكلام هنا النل سبيس. شنو النل سبيس؟ النل سبيس هو A X تساوي صفر، يعني هذا اللي هو homogeneous system. فنجيب هذه ال A مثل ما هي ونحط قدامها هاي ال A مثل ما هي 2 ناقص 1 مرة. هاي الطريقة دارسها الطالب. وهنا ال X خلي يكون على سبيل المثال X1، أو ليش X1 موجود هنا؟ لا XY تساوي صفر. والصفر هذا طبعا المتجهات، هذه متجهات. فأصل الموضوع هو هذا النظام أصل الموضوع. زين، عندنا هنا برهنة a system of linear equations ax تساوي b. هنا لاحظ أنه هنا non homogeneous system، الطرف الأيمن b وليس صفر. is consistent. الطالب لا يتذكر شنو يعني consistent. نظام متسق، يعني إلى حل. هذا النظام إلى حل، لأنه أكو بعض الأنظمة ما إلها حل. يعني على سبيل المثال إذا أنت طبقت في خطوات معينة، هذا تحصل على تناقض. مثلا إذا نجي x ناقص y يساوي سالب 2 و x زائد y يساوي سالب 2، هذا نحصل على تناقض ماكو هيك، فالنظام يصير غير متسق. فهل إن هذا النظام متسق؟ المبرهنة شو تقول؟ تقول إذا البي هذا موجود بالكولوم سبيس فإن النظام متسق. شنو يعني البي موجود؟ لو نطبق على مثالنا هذا، نوضح مثالنا هذا، شنو يعني البي؟ وين هو البي؟ في مثالنا هذا البي هي 7 بسالب 2. أنا نسمي بي، هذا نسمي بي، ومو أصفر يعني لأنه نون هوموجينيوس النظام، نون هوموجينيوس. فهنا 7 بسالب 2، هذه 7 وهذه سالب 2. فالمبرهنة شو تقول؟ إذا البي موجود في الكولوم سبيس فإن النظام متسق. زين، السؤال، هل إن البي هذه موجودة في الكولوم؟ هي 7 سالب 2، أكو هنا 7 سالب 2. الجواب هو مو قصة إن البي نفسها موجودة هي وأرقامها. المبرهنة ما تعني، لاحظ، a system of linear equation ax تساوي b is consistent if طبعا if and only if هذه b is in the column space. مو المقصود بها b هي نفسها بأرقامها، لكن قد تكون تركيبة خطية. هسه البي إذا حصلناه من تركيبة خطية من أحد الأعمدة أو من أكثر من عمود. زين، يعني هسه احنا إذا نفكر هلا شوية نعرف هل إن نقدر نحصل هاي البي نقدر نحصلها، نقدر نحصلها من عمود أو أكثر من عمود. أعتقد من الواضح أنه إذا أخذنا العمود هذا العمود ضربناه في 3 وجمعناه ويا العمود الأول، فايش راح يصير؟ راح يصير 1 زائد 3 في 2 6 زائد 1 7، هاي 7. وهذا إذا نضربه في 3 يصير سالب 3، ونجمع مع الواحد يصير سالب 2. إذن البي موجودة في الأعمدة هذولي، لكن مو بشكل صريح، لكن بشكل تركيبة خطية. إذن نستنتج أنه هذا النظام هو consistent، النظام هذا إلى حل. وواضح الطالب يعرف هذا النظام إلى حل ما دام ذولي بمعادلتين، وذولي المعادلتين مو تركيبة خطية واحد من الثاني، يعني مو 3 معادلات ولا 4 معادلات ولا معادلة واحدة. عدد المعادلات يساوي عدد المتغيرات، ولا يوجد تركيب خطية. شنو يعني تركيب خطية؟
تركيبة خطية مو واحد منهم ناتج من الثاني، مو تضرب هذا في 2 يطلع هذا. إذن هذا النظام إلى حل. إذن هذا النظام إلى حسب المبرهن يقول consistent. إذن البي موجودة في أحد هذه الأعمدة. طبعا هذا 2 في 2 واضح، عرفنا أنه تضرب العمود الثاني في كذا والجمعة. لكن إذا كانت مصفوفة أكبر العملية تصير صعبة، فراح ناخذ طريقة ثانية مو هذه. طريقة ثانية أنه نعرف هل إن البي موجودة هنا أو ما موجودة. أعتقد من التمارين راح نشوفه يتناول هذا الفقرة هاي. هذا مثال بالكتاب بالملزمة. أيضا يريد يثبت أنه هل إن هذا البي هل هو موجود هنا لو ما موجود. فأيضا هذه طريقة أنه شايف النظام إلى حل وما إلى حل ببساطة. إذا النظام إلى حل يعني المبرهنة if and or if. إذا النظام إلى حل فمعناه البي موجودة. زين، وشون التعبير مالتها؟ لاحظ أنه حل هذا النظام. طريقة الحل نعرف الطالب يسوي حذف جاوس، وبعدين يعني يحاول يحصل على مصفوفة قطرية واحدية، وبعدين يطلع قيم الإكس، يضرب هاي المصفوفة في هذه أيضا هاي المصفوفة اعتبرها، فيطلع قيم الإكس 1 والإكس 2 والإكس 3. فايش راح يصير عندي؟ راح يصير عندي التركيبة الخطية لهذه البي، يعني 2 في العمود الأول، 2 في هذا العمود، زائد أو يصير هنا سالب 1 ناقص 1 في العمود الثاني، زائد إكس 3 اللي هي 3 في العمود الثالث. طبعا هسه لو نلاحظ نشيكها، 2 في سالب 1 سالب 2 ناقص 3 يصير سالب 5 زائد 3 في 2 6 يصير موجب 1، هذا موجب 1. و2 في 1 2 ناقص 2 هاي صار 0 زائد سالب 3 في موجب 3 سالب 9 هاي سالب 9، وهكذا بالنسبة للقيمة الأخيرة الطالب يتكبر. الفقرة هذه تتحدث أنه شلون نلقى بيسز إلى الرو سبيس. عرفنا شنو الرو سبيس؟ الرو سبيس هو السب سبيس المتولد بواسطة الرو فيكتورز، والكولوم سبيس هو السب سبيس المتولد بواسطة الكولوم فيكتورز، والنل سبيس هو السب سبيس المكون من الأجساد أو مجموعة الحل، كون من مجموعة الحل. زين، فهنا يقول شلون نلقى basis for ذولي ثلاثة. فهذا أول شيء عندنا هاي مبرهنة elementary row operation do not change the null space of matrix. العمليات الحذف، حذف الجاوس هذه اللي نستخدمها لا تغير النل سبيس، طبعا لأنه طبعا صار واضح أنه ليش هاي العملية، ليش نستخدم حذف جاوس، ليش نضرب هاي العمود في رقم ونضرب ذاك ونطرحه من كذا. الجواب على ذلك أنه إذا هذا الصف ضربناه في رقم معين فلا يعني ما غيرنا به شيء، لأنه صار تركيبة خطية جديدة، فلا بأس أنه زين إذا جمعنا مثلا صف مع صف أيضا تركيبة خطية، نضرب صف في رقم ونجمعه مع رقم آخر. وهي هاي فكرة حذف جاوس، أنه الناتج راح يكون عبارة عن تركيبة خطية من الأصلية، من المصفوفة الأصلية اللي هي يعني ما غيرت به شيء. وهذه المبرهنة تفصح بهذا الأمر، أنه عمليات الحذف لا تغير. وكذلك المبرهنة اللي بعدها elementary operation do not change row space، هنا لا تغير بالcolumn space، do not change النل space ما تغير به، ما تغير بالحد، وrow space أيضا ما راح تغير به. هذا المثال شلون نحصل على basis for null space. الأمر ببساطة جدا، يعطينا مصفوفة، حتى مصفوفة كبيرة مثل هاي مصفوفة كبيرة. زين، شلون نلقى النل سبيس؟ طبعا النل يعني شلون نلقى الحل، عبارة شلون نلقى الحل للنظام هذا اللي هو هوموجينيوس. فالطالب يعرف بأنه أول شيء نطبق عمليات الحذف، حذف جاوس، ونحاول نحصل على مصفوفة قطرية واحدية ونضربها فيه. هنا موجود المتغيرات مثل ما قبل شوية حليناها، مثل هذه الحل اللي قبل شوية مر علينا. نعم، هذا مثل هذا بالضبط. فالحل اللي ناتج، هذا
النل سبيس هو هذا 2 سالب 1 3. هذا هو النل سبيس، طبعا يحتوي على فيكتور واحد. فهاي المصفوفة the null space of A is a solution space نحلها، نجد الحل of the homogeneous linear system AX equal to 0 which as shown in example 3. بالاكزامبل السابق هو حلها، بالاكزامبل السابق ما شرحنا احنا حل هذا المثال ولقى مجموعة الحل اللي هو هذا V1 V2 و V3. يعني ببساطة نجد الحل لهذا النظام، نظام المعادلات. يعني هي مصفوفة هاي تمثل نظام معادلات، نلقى الحل مالته هو هذا النل سبيس. الثيورم هنا، هاي ثيورم مفيدة. الثيورم شو تقول؟ هذه تقول انه مكان ما نحل نجي نطبق عمليات حذف جاوس، والشك والصف يصفر نهمله وناخذ جميع الصفوف اللي ما تصفر ونقول هذه الصفوف راح تصير شنو؟ راح تصير basis for row space. زين. والأعمدة اللي ما تصفر راح تصير نسميها basis for column space. يعني ببساطة ناخذ المصفوف حتى لو كانت كبيرة، مثلا هذا مثال، فهو مشتغل عليها مصفرها. عندنا مصفر هذا الصف الأخير مصفر، لذلك فإن الرو البيسس فور رو سبيس هو R1 و R2 و R3. هذا البيسس فور رو سبيس، زين. وبالنسبة للكولومات، الكولوم إذا نشوف منه طبعا قد تكون هو ما مكمل عمليات الحذف، بس لو مكمل فإن لاحظ العمود الأول مع العمود الثالث نستطيع أنه مثلا هذا الضربة في سالب، طبعا إذا نطبق الحذف بالنسبة للأعمدة فنضرب هذا في سالب 1 في سالب 3 العفو ونجمعه وهذا، فهذا راح يصفر. أو حتى لو بدون ما نطبق هاي العملية فإن العمود الأول والعمود الثالث هن شيء واحد. العمود الأول مع العمود الثالث هن شيء واحد، لأنه واحد منهم ناتج تركيبة خطية من الآخر، فنأخذ واحد منهم كيفنا الأول أو الثالث. وكذلك الثاني والثالث، لاحظ الثاني عندنا موجودين رقم بالمسقط الأول ورقم بالمسقط الثاني كأعمدة طبعا أحكي، وهنا أيضا رقم بالمسقط الأول ورقم بالمسقط الثاني والبقية أصفار، إذن هذا أيضا تركيبة. فنستطيع أنه ناخذ العمود الأول والعمود الثاني والعمود الرابع نعتبرهم C1 C2 C4. وطبعا الطالب يقدر أيضا ياخذ مكان العمود الأول ياخذ العمود الرابع، ومكان ما العمود الثاني ياخذ الثالث، أيضا تطلع بيسز نفس الشيء. إذن ببساطة إذا يجينا سؤال يريد بيسز نطبق عمليات الحذف ونشوف من اللي يتصفر نهمله ومن اللي مرتبط خطيا بالثاني بشكل واضح. هاي واضح نقدر نعرفها، يعني ناخذ واحد من عندهم وينتهي الحل. هاي هي الحل، موضوع بسيط هذا. هنا مثال أيضا ماكو فكرة يعني غريبة. أيضا لو نلاحظ كصفوف الصف الأخير مصفر، لذلك فإن البيسس هي R1 R2 R3. وبالنسبة إلى الأعمدة نشوف الأعمدة عندنا ما طالب هو صراحة بالسؤال ما طالب basis for row space، بس row space، ما طالب column space. هنا بالمثال اللي بعده طالب basis for column space وباخذ نفس المصفوفة، وهنا عمليات الحذف. فالكولوم مثل ما نلاحظ الكولوم رقم 1 هو نفس الكولوم رقم 2، نفس الكولوم، مجرد هذا الضربة في سالب 3 يصير نفسه هذا، فناخذ واحد من عندهم. وكذلك الثلاثة والأربعة أيضا ناخذ واحد من عندهم، لذلك أن الكولوم اللي نريدهم هو C1 والC3 والC5 الاثنين والأربعة هاملهم، ونأخذ هذول ونفتح الحل. تمارين بسيطة. list the row vectors. هذا list row vector، هاي row R1 R2 R3 column vector C1 C2 C3 C4. هاي
وهو أيضا الأنسر مالته موجود. بين فيما لو كانت بي، هاي البي موجودة هنا، فطريقة الحل أنه هل توجد تركيبة خطية، أو طريقة ثانية نجد الحل، نشوف الحل موجودة. وطبعا أكو طريقة ثالثة، وأنه نجيب البي ونخليها هنا كعمود ونشوفها تصفر. إذا صفرت فمعناها هي تركيبة خطية. يعني خلينا نحل هذا المثال رقم A بهذه الطريقة الثالثة. كيف الطالب مخير طبعا. هذه هي المصفوفة هذه، ونجيب البي ونخليها اللي هو -2/10، نخليها -2/10 ونخليها ونطبق عليها، خليها يعني هناك عمود، ونطبق عليها عمليات الحذف، حذف جاوس، ونشوف هل ان البي صفر لو ما صفر. اذا صفرت فهي نقول عنها بي ان، يعني صارت تركيبة خطية من ذولي، فمعناها النظام كونسيستنت. وإذا ما صفرت وصلنا إلى طريق مسدود بحيث ما نقدر نصفرها، فالنظام غير متسق. ونعرف احنا الخطوة الأولى نجعل هذا مقداره 1، هسه هو 1، هذا هو 1، فنصفر هذا، نحاول نصفر هذا الرقم اللي هو 4، فراح أضرب الصف هذا في -4 وأجمعه مع هذا. طبعا الصف الأول ينزل 1، 3 -2 ينزل، وأجي إلى الصف أضرب هذا في -4 وأجمعه مع هذا. وإذا نضرب هذا أيضا في -4 في -2، -4 في -2 8، موجب 8 يعني، والسالب موجب نعم، زائد 10 يصير 18. زين، أجي أطبق الخطوة بعد الأخيرة. إذا تريد تقسم هذا على -18 الصف الأخير نقسمه على -18 حتى يصير هذا مقداره 1، إذن هذا ينزل 1 3. وهسه نلاحظ من البساطة أنه إذا نقول 1 ناقص 3 يصير -2، وصفر ناقص 1 يصير -1، ويعني شنو؟ يعني هذا النظام متسق. أيضا إذا نضرب هذا في -3 ونجمعه هذا في 7 نحصل هنا 1، العفو 0، حتى نحصل هنا 0. نضرب هذا في -3 ونجمعه مع هذا نحصل على هذه المصفوفة. وأخيرا إذا نجمع الصف الأول مع الصف الثاني، 1 زائد 0 1، و0 زائد 1 0، و1 ناقص 1 0. وأيضا نجمع الثاني مع الأول، 0 زائد 1 1، طبعا هذه 1، من هنا 1 وهنا 0 زائد 1 0. لاحظ أنه العمود هذا صفر، فهذا يدل على أنه كان تركيبة خطية. نقدر من هذه الخطوة نستطيع أن نتوقف، نعرف بأنه تركيبة خطية مجرد عملية جمع بسيطة. هذه طريقة ثالثة. طالب مخير شنو الطريقة اللي يختارها في سبيل يشوف هل أن البي تنتمي مو تنتمي، وإنما إن مثل ما عبر بالمباراة هنا بي إن كولوم فيكتورز. هذه أيضا طبقها، يعني أبسط طريقة أعتقد أنه حلها. شوفها هل يوجد حل لها. سوي هاي المصفوفة سويها قطرية وشوف إلها حل. إذا إلها حل يعني البي هذه إن كولوم سبيس، إن كولوم